خاوتي المراركة، بحكم انا جزائري ونقول لكم كلمة حق، بالنسبة لكم عندكم احسن بلد قسما بالله العظيم، وعندكم احسن ملك محمد السادس، وعندكم احسن رئيس لقجع اللي قيلوا يتكلموا عليه بالخايب ويطيحوا من السمعة نتاعو، بحكم هو يخدم مصلحة البلد. احنا والله العظيم نتمنى واحد كيف لقجع يجي يخدم لنا بلادنا. احنا بلادنا بالبترول والغاز، وبلادنا مهمشه ونعيشوا في الفقر قسما بالله العظيم. في المدرسة كنا صغار وكنا نمشي ونقراو، ودائما كانوا يقريونا على المروك ويبينوا الصورة خايبة على المروك ويخليونا نحقدوا على المروك. كانوا دائما ما يخليوناش نعرفوا التقاليد نتاعكم، حيت التقاليد نتاعكم كلها سرقناها لكم. انا عارف هذا اخر فيديو في الجزائر بحكم ان نعيش في الجزائر، لان دولة الجزائر ما فيهاش الحق ديال التعبير. وتحياتي لخوتي المراركه، وخليوا لي متابعه، وربي يحفظكم وربي يخلي لكم احسن ملك في العالم. تحياتي لخوتي المراركه. السلام عليكم خوتي خواتاتي. انا كي سمعته يهضر عرفته بلي ماشي اللهجة الجزائريه، بصح كاين بزاف اللي داروا له هذا ال commentaire ورد عليهم. اول واحد نحبه من الجزائر. نعم، باش المروكي يبغيك لازم تمنشر في بلادك، ولازم تقول عاش 106 تاعهم، ولازم تقول بلي بلادهم خير من بلادنا، هكا يولوا يبغوك. بصح كي تشكر بلادك وتدافع على بلادك يكرهوك. هذا باين على كمارته بلي مروكي ماشي جزائري. غادي ندير لكم الفيديو تاعه، هو غير باش يطلع ال compte تاعه، وراه مطلع ال compte الله يبارك 450 mille abonnés. طيحكم في الشبكة. علاه؟ parce que نتوما هبيل بيناتكم. هذا مروكي وما فقتوش باللي مروكي. فهموني اللهجة تاع الهضرة اللي غادي ندير لكم فيديو الاولى وفيديو الثانية باينة باللي مروكي. عيا كيفاش يدير باش يهضر الجزائرية وباينه. انايا فقت له ورحت direct في ال compte تاعه، وها ربي عطاني الحق. ربي يهديكم. انا كجزائريه ما غاديش نمنشر في بلادي، وراني نقولها ونعاودها. الجزائر راهي خدمت وما زالت خدمة كبيره، لان الجزائر ماشي قنت ودوره. الجزائر راهي بلاد ماشي بلاد. فهمتوني ولا مازال؟ والله يعطيكم حبه. واش هما اللي قال شي كلمة تحبوه واللي قال شي حاجة تيقوه؟ والاخوان، انا راني مغربي، انا مغربي وافتخر والحمد لله. ناري يا صاحبي، شحال ديال الميساجات في privé، مرحبا بك خويا. واش نتوما بالنسبة لكم دخلنا عليكم بالله، واش كاين شي جزائري غيبغي المغرب الخير؟ بالله عليكم.